رضي الله تعالى أربع تكبيرات الصلاة الجنازة: الثناء لله تعالى والصلاة للرسول والدعاء لهذا الميت. اقتديت بهذا الإمام متوجها إلى جهة الكعبة الشريفة. الله أكبر، سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك وجل ثناؤك ولا إله غيرك. الله أكبر. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت وسلمت وباركت ورحمت وترحمت على إبراهيم وعلى إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اجعله لنا فرضا واجعله لنا أجرا ذكرا واجعله لنا شافعا ومشفعا. الله أكبر. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا